الزهر. نقص حسك. شبيك يا نروحوا شي قعدوا مع نهارين راقدين يا جماعة. نقص حسك. يا بنتي نروحوا عباد راقده متكيفه ذي قرمشوا في الارطال قاعدة بحذاها مي. شنو نروحوا؟ هيا نروحوا. كي يقعد هذوما des séances de yoga. يوغا شكون؟ يا تي انا يوغا نوع شكلي ذي يوغا. واحد عملك ساعتين ما عنده ما يصنعوا في حياتهم هذا راقد عملك. chéri هذيا des séances باش ينحيو لك stress وتتفرهد. نتفرهد؟ اي. غير بنتفرهد خذي لي بيت في اوتيل تو نقعدوا نتفرهدوا واحد. امان chéri لازم نفرحوا. يا بنتي جات جاب كسكروت من جلبانه راهي بردت تو في الواحد. امان chéri عايشك عايشك. تقول في الحضرة هذوما كجماعة الحضرة عرفت. هيا نزور شيخنا يا فوقنا سيدي علي العزوز نشوفو. امان علي الفرحك.